السلام عليكم خواتاتي واهلا بكم في قناتي. نورتوا القناة، ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال يا رب. شكرا على دعمكم، ربي يرزقكم راحة البال يا رب. مع بعض راح نكبروا القناة ونوليو عائلة كبيرة ان شاء الله. فيديو اليوم راح نوري لكم واش شريت من الجرف، الماعن اللي خاصيني وحوايج تاع الدار مع الاسعار. شريت هادو تاع لاتاي جايين simple، modèle جديد، يديروا 60,000، هذا مكان ماشي غاليين، ويبيع تاني الواحد ب10,000. وش رايكم فيهم؟ اعطوني رايكم في التعليقات. ويجو معاهم هذو les sous-tasses تاع الحطب، جربتهم جاو يهبلوا معاهم، يديروا 10,000 للواحد، ويجيو مع كل شيء، مع الفناجل تاع القهوة، مع الكيسان تحطيهم من تحت، وكاين منهم المربعين وكاين تاع القلوب. وجبت هذو تاع اللوح، الحلال يدير 35,000، والمغرف يدير 35,000، spatule ماشي تاع لوح شريتها ب25,000. وشريت هذه اللوحة ب105,000. وجبت هذه ال tapis اللون تاعها يهبل، جاية bleu ciel، دير 200,000. وشريت هذا ال faux livre، كانوا ما يعجبونيش les modèles اللي نلقاهم. اليوم وين لقيت الموديل مليح مكتوب فيه sweet home. وجبت هذو les sets de table، الوحدة ب60,000، واللون تاعهم بزاف شباب. وجبت هذو كي شغل وردات، الوحدة ب20,000. وجبت هذا ال vase الكبير، كي شفتو ما قدرتش نقاوم، قلت لازم نشريه، جاي بسيط وانيق. يخرج شباب مع les tiges اللي شريتهم، و même كون نخليه بلا ورد يجي مليح. ربي يرزق كل وحده مازال ما شراتش ويفرحها بالحوايج اللي تتمناهم، ويا ربي بلغنا رمضان في أحسن الأحوال وارزقنا الصحة والعافية يا رب. وهذو les tiges اللي شريتهم ب70,000. Les tiges وال vase شريتهم من الحانوت اللي درت لكم capture على الصفحة تاعهم في الانستغرام في الفيديو السابق تاع جولة في الجرف، لكن شفتوه. وشريت هاد les bocaux راكم شايفينهم تاع الزجاج في زوج 140. وجبت هذو الفناجل شابين بزاف، الواحد ب15,000، جيت منهم 4 برك. وجبت هذو الكيسان طوال 6 ب120، malheureusement ما يبيعش بالواحد. والله يا البنات رمضان ماشي شهر الأكل والتباهي، رمضان شهر العبادة والرحمة والمغفرة. لازم نستغلوا هذه الأيام المباركة في التقرب من الله. ما تنساوش نية الصيام، نفكركم من دوكا ونأكد لكم بزاف على الصدقة والاستغفار، الفضل تاعهم كبير بزاف، أنا جربتهم. حبيت نوريلكم كيفاش حطيت الديكور اللي جبتو، كل مرة الوحدة تشري حاجة وبشوي بشوي تعمر الدار، والحمد لله على كل نعمة. شوفوا معايا النتيجة واعطوني رايكم وقولوا لي واش خاص. انا كل رمضان نشري معن ولو حاجة قليلة. هاد المرة رحت وحدي ودرت مفاجأة للزوج، شريت غير حوايج بسيطة والحمد لله. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو والديكور اللي شاركته معكم. ما تنساوش ديروا j'aime، اللي ماهيش مابونيه تابوني باش تنضم للعائلة تاعنا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. في امان الله.